السلام عليكم ورحمة الله. ولأنه كل ما يبدأ باسم غير اسم الله ناقص، فبسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم مع بعض عن مشكلة بتقابل ناس كتير لما بتيجي تعمل شيرنج من أداة الديسك مانجمنت عندك على الجهاز، بتلاقي رسالة الخطأ دي ظاهرة معاك، وده معناه إن في تلف بسيط في ملفات النظام الخاصة بالبارتيشن أو الهارد اللي أنت بتحاول تعدل عليه. طيب عشان تحل المشكلة دي بكل سهولة، هتيجي على السيرش عندك كده وهتكتب فيه CMD، هيظهر لك موجه الأوامر بالشكل ده. هتضغط على Run as Administrator وتشغله كمسؤول. أول ما يفتح معاك بالشكل ده هتلاقيني سايب لك الأمر ده في وصف الفيديو، هتاخده كوبي. هتيجي هنا وتعمل له بيست، هتضغط كنترول مع حرف V عشان تبدأ تحط الأمر اللي معاك، وبعدين تضغط على انتر. هيبدأ يحمل معاك من 0 ل 100. هتسيبه براحته خالص، الموضوع ده ممكن ياخد وقت شوية. بعد ما يخلص هقفل النافذة دي خلاص، واروح اجرب اشوف المشكلة اتحلت ولا ما اتحلتش. لو جيت كده عملت شيرنج هلاقي المشكلة اتحلت معايا، ودلوقتي اقدر اغير مساحة الهارد زي ما انا عايز. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. يلا سلام، اشوفكم في فيديو جديد.